السلام عليكم، اهلا وسهلا. كيف دايرين المتتبعات ديالي الغاليات؟ صحتكم كلشي بخير؟ الحمد لله ونشكره. قلت ليه تبان معايا في اليوتيوب، قال لي مرحبا. هذا الولد هذا مول الكاسكيط، هذا راه ولد حومتي وقرا معايا مسكين. والاخر هذاك هو مبارك، هو اللي كاين في الحانوت ديالو في شارع التوب، اللي كيخيط لي طليمطات والله يعمرها دارو الكلمة في البلاصة. المهم اختي دخلت معكم مجهده، عرفتوا الفيديو واعر. ايه يا اختي الحبيبة، فيديو غيحمقكم، عرفتوا في شحال من حاجة زوينة باذن الله. كنتمنى يا ربي يعجبكم. ها انت اختي، ها ال rideau، ايه ها هو جا، قولوا له بسلامه. لا شنو تيقولوا لي؟ ها هو جا بسلامه، الله يقوي اللامه ولا ماشي. يا العالي جيت نغنيها. المهم صحباتي الغزالات، غنوجد الغدا وغنكمل معكم فيديو واعر ان شاء الله. هو الاول. المهم هنا درت، كنت جبت معايا نص ديال الراس ديال الحولي، جبت معايا واحد النصيص، درت واحد جوج طروفه ديال الراس ها هما مع الحمص. انا ولادي كيحماقوا على الحمص ولكن ما عندوش مع الراس. ان شاء الله من غيطيب غطلق داك المريقه ما غيعرفوش بانه الراس الحولي. صافي قزبر معدنوس، واحد شوية ديال هادي مطيشه ديال الحك، وغنزيد عليه الثومه وبصيله ولقامه وزويته بلديه، نشحر ونسد عليه كيجي معلك. صافي هادشي اللي كاين. غزالات عارفاكم ما تفرحوا ليا تفرحوا ليا تفرحوا ليا، انني اطير من الفرح. واحد الحاجة فنه. المهم واحد المتتبعات ديالي فاطمة زراره ما وريتيناش الباب من تحال كيف جا. بصح اختي ما عرفتوش زعما ملي سبقت واقيلا ما وريتكمش، ما ديوش عليا. ها انت اختي قلتيو ليا واش نزمعوا واش نزعموا نحلوا هذا الباب هذا ديال الكوزينة. اختي غير زعمي بصراحة عجباتني، عرفتوا بين الدار كبيرة الحمد لله. وشوفوا الضيف اللي غادي يجي عندي ويلقى الكوزينة مرونة بدا يهضر فيا، ما عندي ما ندير به. اختي راه الكوزينة ديال الروينه هذه اول حاجة. والضيف انا راه كنمشي عند بنت خالتي عندها الكوزينة محلولة، كنمشي كنبقى نجلس حداها بالعكس. وتبارك الله الصالون راه هو لا بغى زعما الضيف يكون عزيز راه في الصالون، وزائد الكوزينة ديال الروينه ماشي مشكل انها تكون مرونة. المهم اختي هانتي كيف جا زوين وعطى واحد الحاجة زوينة في الدار بينها كبيرة. يعني البريزات راه مازال خاصين، المهم الدراري راه كاينين، داكشي علاش كل واحد سديت عليه بابو. هانتي اختي هانتي. وهاد البلاصة اللي كانت معيبة سبحان الله بحال ما كانتش تقاد كلشي، مع بالصبر كلشي كيتقاد. انا نوريكم واحد الحاجة بلاتي بلاتي اختي، ما تزربوش بلاتي. جمعت الكوزينة مزيان مزيان. عندي جوج كراطات دابا، عندي وحده كبيرة وحده صغيرة. على ود الماكينة المواعن كنديرها باش تحافظي على ود الماكينة، جات خارجه فدرت هاد الطريقة. mais ما كنستعملش هادي كنحيدها. هانتو المهم هانتي اختي كوزينه. هاد القهوة درتها فطرت بها، نخليهم تما كاينه حتى نخويهم في قريعات، نخوي قهوة في قرعه. ها هي باقا فيها بلاتي، ها هي فيها، والحليبات هي باقا فيها. ها هي نخويهم في قريعه، كل قريعه بوحده. ديما كنخرج وكنسى نشري قريعات ديال الدجاج الصغار، عندي غير كبار ماشي مشكل. هذه اختي حطيتها هنا يا اختي فنه، وخبيت هادوك اللي كانوا عندي، هادي بوحده، سطاتي بوحده، هادوك كلهم هزيتهم الفوق خبيتهم حتى تخسروا هادو نجبدهم. خويت عليا الدنيا. هاد الكريريضه يلا شريت هذاك النهار من عند واحد في شارع التوب 30 درهم خديتها، ياك جات زوينة. صافي هنايا هادو صبنتهم بيدي. انا ديما الحويجات ديال الجيهان اللي بيضين كنخاف عليهم ما يخرجوش ولا شي حاجة، كنصبنهم بيدي اختي، تنفركهم مزيان من لهنا. واحد البودي حتى هو كيخرجوا كيشعلوا. اختي الماكينة بعض المرة ما كتخرج الحويجات، وانايا الحوايج اللي لبسوهم الدراري موسخين مطبعين كنتفقص. صافي عندي واحد الشبيكه تما غندير فيها جافي، شي حاجة غندير فيها جافي باش يطلقوا. ال rideau رديتو، كنت حيدتو صبنتو دابا رديتو. يا الاضاءة كتمشي يا الهي. صافي هانتي هادي قاديتها، مسحتو كلشي نقاد مسكسف. اهم حاجة هي النقا. او هي هذا الباب، هذه الشبكة ديال الصابون غادي نطلعها للسطح. هاد الطبلة واحد المتتبعات سولوني شحال فيها متر في الطول و55 في العرض. صافي هادشي كاين. عجباتني اختي الكوزينة والله الا عجباتني، جات متيسعه تبارك الله كبيرة ما شاء الله. ايوا الحمد لله الحمد لله. صافي انا نوريكم. غنوريكم شنو تزاد عندي. 3 2 1 تيرارا. يا سلام، كي جاكم؟ بصراحة rideau يا اختي، الاضاءه rideau كيزيد جمالية للصالون. عرفتي راه كاين واحد المشكل، جارنا مسكين ما كاينش، مسافر، وغدا جايين عندي الضياف، جاي عندي صاحبتي سناء واحد السيدة معاها، مرحبا بها، اول مرة غنتعرف عليها، لطيفة مع سناء جايين غدا. ودابا جارنا ساد دارو باش يعطيني الصالون. ناري يا ربي، ضروري خصو يجي اليوم باش يعطيني الصالون نفرشوه، كلشي تمسح، كلشي تسكتب، كلشي تقاد. ودابا غنوريكم الصالون هذا. لاتي لاتي نقرب، لاتي اختي بالله rideau، وقربت شوية الكاميرا باش تشوفوه كيف داير اختي. هانتي عرفتو حمقني وعجبني، صيفطو لصحاباتي، كلشي عجبو، كلشي قال لي فن، شي حاجة بسيطة وفي نفس الوقت زويون. ياكو عجبكم؟ حتى انا عجبني. ها نتوما هاد الشبيكه هذه التحتانيه، المهم كاين بزاف ديال الموديلات، انا اختاريت هذه اللي تكون عامرة من التحت، حلاوة الفوقاني simple هي هذه. وشكرا بزاف بزاف ليليا صاحبتي على ود تواصلت مع من مشيت عند الخياط، قلت عطيني افكار الخياطة، وعطاتني بزاف ديال الافكار بحال هاد السفيفه، قالت لي قولي صاوبه لك ديال الحرير، راه كاينه اللي واقفة وكاينه ديال الحرير. قالت لي هادو شنو سميتهم، انا ما تنعرفهمش هادو، نفعاتني. قالت لي هادي، المهم عطات ال audio ديالها، سمعوا الخياط ودار لي داكشي اللي قالت، نفعاتني بزاف في الخياطة في الموديل. شكرا بزاف حبه ديالي. والثوب ذوقي، بالنسبة للثوب التحتاني هذا خديته ب 60 درهم المتر. شوفي راه كاين هذا ب 60 درهم المتر، بلايص اخرين كيبيعوه ب 120 درهم. راه تشطري على راسك وقلبي قلبي، كاينين بزاف ديال البلايص، كاين شارع الثوب، كاين الحبيب العور، كاين بزاف ديال البلايص. راه هذا انا خديته ب 60 درهم المتر، والله الا كاينين بلايص اخرين ب 80 درهم، كاين اللي كيديروا 100 درهم، كاين اللي كيديروا حتى 120 درهم، على ود الحانوت كبير والاضاءة و les spots والضو كيضربك على الشعا وتيكون مخيط وكتشوفيه معلق بحال هكا، كيبيعوا لك غالي. المهم ايه تشطري على راسك. وهاد الفوقاني اختي خديته ب 70 درهم المتر، عرفتو توبو فنيون، شوفوا كيف داير. ها انت اختي شتي غزال، حمقني كيف جا، قولوا لي كيف جا. ها انت اختي انا نبعد ومن غيتفرج الصالون وغادي تشوفوا كيفاش غيجي داك الساعة، غيجي كيحمق ياك. وبالنسبة للخياطه خيطوا ليا مبارك اللي في شارع الثوب، كنثق فيه بزاف بزاف. تخيلوا في النهار وجدوا ليا، حطيته عنده في العشية، لا غدا في العشية جا، هي البارح حطيته عنده البارح وجا البارح. بالنسبة للخياطه البنات دار معايا ثمن مناسب، حيت قال لي حط الرقم ديال التليفون ديالي وداكشي، دار معايا ثمن مناسب. الخياطة داخله فيها هذه، شوفوا ليا كاينين بزاف د الموديلات، انا اختاريت هذا الموديل هذا، كتكون فيها واحد الحجيرات من التحت، من الجناب ها هما شتيهم، ومن هنايا ها هي، وهاد الوريده هذه. وراه كاينين بزاف ديال الموديلات يصاوبهم لك، انا اختاريت هاد الزواقه تيوراها ليا. وبالنسبة للعصا حتى هي خديتها من عنده للفوق 3 متر، 100 درهم المتر، انا عقلت عليها 3 متر ب 300 درهم. العصا زوينة عنده يعني صحيحه، احسن ما تاخديها من عند ال droguerie. وبالنسبة للتكريشه ها نتوما كتشوفوا كيف جا مكرش مزيان مزيان هانتي. وبالنسبة هنا هاد الجهة هادي فيكساها ما كتجرش، الا بغيتي تجري هاد الجهة ما كتجرش، ولكن هاد الجهة هادي ما فيكساهاش يعني هانتي. هاد الجهة هادي ما تفيكساتش، الا بغيتي بحال هكا تحلية ونردو ساهل بالزربه تيرجع بلاتي. هانتي صافي. هنا راه دايرة انايا prise على ود فوق ال coin هنايا، وهنا دايرة prise ها هو باش حتى جا شي حد بغى يشارجي تليفونه ولا شي حاجة. شتي خصني نمسح هاد البريزات دابا نمسحهم. هانتي بلاتي اختي انا ما تنعرفش هادشي ديال الزاز والتانتيك اختي، خليني على الله وصافي، يلا كنتعلم. والله لا وقيله هذا جريتها بزاف ياكو، وقيله خص والله ما عرفت هادشي ديال الزاز والتفركيس ما عرفت كي كان في الاول، هادي كي كانت. المهم هادشي اللي عطا الله. صافي. المهم تقام عليا انا حسبنا بالثوب 60 درهم التحتاني و70 درهم الفوقاني، الخياطة اللي حطيت عند الخياط، هاد الجنيبات، العصا ديال الفوق، تقام عليا ب 3000 درهم. 3000 درهم بحال هكاك باش تقام علينا. ها انت اختي، حيت انا خديته مضوبل باش يجي هكا مكيرش، يجي زوين ما يجيش مقموع. mais كيجي 3000 درهم ياك منير؟ ها 1050 درهم، 3000 درهم و50 درهم و50 درهم باش تقام بالثوب، بالخياطه، بالعصاب، هادشي كامل. هادشي اختي كامل تيتقام رخيص. المهم اختي عجبكم ملي يجي الصالون يتقاد. ودابا يا هادو هذا على ود المخاد، راه عبر الصدادر والبونجا والمخاد، يعني غيجي هذا غيجي المخدة هكا، غتجي هكا. ناري اختي حمقني ما شاء الله، فن. انني اطير من الفرح. قلتوا لي فاطمة الزهراء هذه عالية على الدراري، على الوليدات، على الفوطه. دابا ها نتوما ملي هبطها منير لتحت هنايا، هبطها هنا، اللي كيبغي يغسل وجهه في لافابو كتزاحمو، فهمتوا؟ المهم ودرناها هنا، ولكن حتى هنا راه ما عالياش بزاف، راه الدراري كيوصلوا لها، حيت الفوطه كتوصل هنا، الدراري كيوصلوا لها، كيمسحوا يديهم في الفوطه وهي معلقه، يعني الفوطه راه كتوصل حتى لهنا، حتى لهنا، والدراري كيمسحوا يديهم والفوطه هي معلقه. حيت لا هبطنا هادي هنا ملي كنبغيو نغسلو يدينا في لافابو كتزاحمنا، فهمتوا؟ وهاد المراية هادي مع كانت من هنا، ملي كنجيو نحلو هادي الخضرة تهرسها هادي المراية، فمونير قلبها دار الجهة كتحل على هاد البلاصة هادي، فهمتوا؟ كتحل على الجهة الاخرى، ها على هاد الجهة هكا. صافي راه اي حاجة كنديروها يعني كيكون ليها علاش، سبب علاش. صافي بالنسبة للفوق تما كاينه، ما بغيتش نديرها تما على الطواليت اعزكم الله. هنا عاوتاني ما يمكنش على الطواليت، هذه هي البلاصة الوحيدة ديالها، ولكن راه ما عالياش، راه وقفوا الدراري، الفوطه كتكون هنا، كيمسحوا يديهم في الفوطه وهي معلقه، فهمتوا؟ وبحال دابا انايا ها يدي، ها دابا انا واقفة على خاطري، ما علياش رجلي، فهمتوني؟ ها هادشي اللي كاين. يمسح يديه اجي اكرم، اجي مسح يديك وريهم، مسح يديك. بغيتي نعرف علاش كنضحك، غنشر هذيك. ها هو اكرم تيمسح يديه وهي معلقه، صافي اكرم. هاد السنفور هذا. هادشي اللي كاين اختي، فرحانة والله القسم، الله يفرحكم يا ربي دنيا واخره يا سيدي يا ربي، الله يفرحكم. المهم بالنسبة للصباغه اختي، صبغت انا بصباغه ديال الزيت، ها هي. كاين اللي قال لي راه غير صحية على وليدات وداكشي، انا ما كنتش عارفه حتى صبغت، عاد قريت الكومونتيرات ديالكم. ولكن الوقت اللي كنا كنصبغ راه ما كناش حنا في الدار، وكنا سافرنا لوازن، يعني انوار ولدي ما كانش، ودابا ما بقاتش فيها الريحة نهائيا. صباغه الزيت على ود كتوسخ، كتمسحي بشيفونه كتخرج كتشعل. هادشي اللي درت في الاول راه الصباغ، قلت لي صباغه الزيت، الصباغه اللي كنت دايرة قبل من هادي، ولكن واخا هكا كانت كتوسخ ليا شوية. هادي لا، هادي ملصه زوينة. صافي هادشي اللي كاين اختي. اختي اختي شوفوا ليا الزين والجمال على من جا. نطير في الفرحة اختي. يلا المهم بنات، كنت في الدار حتى خرجت، قلت لجارتي راه كده واش تخرجي معايا، عندي واحد الغرض. قالت لي واخا، ديتها بالزربه. خرجنا حيت خصني نجي للدار، الولادي خصني نوجد لهم كاسكروط وشحال من حاجة. والمهم صحيبتي وعزيزه عليا ومتتبعه ديالي من زمان، و كان هاكا ملي كتبغي شي حاجة كنصيفطها ليها، بحكم ان المدينة اللي هي فيها ما فيهاش هادشي بزاف. اختي بغات زربيه مع حيله الزربيه ديال الشتا ثقيلة زعما، وبغات شي زربيه هكا خفيفة. قالت لي بغيت زربيه ديال anti-tache هادو اللي ولاو دابا خفافين. قلت لها غالية والطلب رخيص، الله يخلي لها وليداتها يا ربي، عزيزه وغاليه والله. وصافي مشيت كنجري خديتها لها. هذه taille standard كدير 500 درهم، يعني taille كتجي مع اي séjour واقيلا. المهم قالت لي خدي لي taille standard ب 500 درهم. خدات هذاك اللون اللي وريتكم في الاول، هذاك ال gris. وعاد بعد غدا قالت لي خدي لي تلامطات، ناخذ لها واحد تلامطات ونخيطهم لها ونصيفطهم لها هي والزربيه باذن الله. صافي هاد مول الزرابي هذا راه كاين في سوق الصالحين. بصراحة سوق الصالحين يا البنات ولا فيه كلشي. سوق الصالحين اللي ما كيعرفوش فين كاين راه قدام شارع الثوب فصله حدا حي كريمة. المهم بنات اللي ما يعرفوش حي كريمة فصله حدا، هو جا ما بين حي كريمة وحي السلام، كاين شارع الثوب، كتقطعي جوج شانطيات كتدخلي لداخل كتلقاي سوق الصالحين. سوق الصالحين فيه كلشي، اي حاجة بغيتي. خديت لصاحبتي الزربيه، انا غنمشي دابا لقيتهم حالين غنصيفطها لها. بصراحة هاد سوق الصالحين في كل شيء كرشيده، شي بلايص راه عاد دخلت وريتهم ليها، شي مولات البيجامات، شي شحال من بلاصة، زعما الصراحة كبير وفي اثمنه مناسبة. هذه ب 500 درهم باش خديتها وغادي نمشي نصيفطها ليها دابا. بصحتك الزوينة ديالي. كنت كنمونطي لكم فيديو قلت لكم غادي نمشي ناخذ الطلام تاع نصيفط لها مع الزربيه. كنت غادي نصيفط لها الزربيه بوحدها، وملي كنت غادا قالت لي شنو درتي؟ قلت لها خديت الزربيه غنمشي نصيفطها. قالت لي لا حبسي، راه بغيت حتى الطلامط. ايوا صافي، ودابا بعد غدا غنمشي ناخذ لها الطلامطات ديال 3 د الحوفه، غير ديال 80 درهم واقيلا، والله ما عقلت شنو بغات. صافي وغنصيفطهم لها مع الزربيه باذن الله. المهم اختي دزت البيم بالزربه، خديت شي حاجات خاصيني، خديت شوية ديال الكفتة، شوية ديال الصوصيط، وشوية ديال جنيوحات، غير شوية شوية هكا نبغيهم. خديت الزبدة بدويه، هاد الزبدة زوينة، هاد البدوية هادي ولا تعجبني مؤخرا، وانا من عشاق الزبدة كيف ما كان النوع ديالها. تعجبني الزبدة مع خبيز هكا وبريد اتاي ولا قهوة، يا سلام. عرفتوا الحياة عندي ملي كناكل زبيده ولا الزيتون، الزيتون حار ولا الزيتون الكحل، هادو كنعشقهم. انا ما عنديش مع الفرماج بزاف. خديت شوية ديال الفرماج احمر، مازال الفرماج احمر البنات كيعجبني داك الحروره ديالو كتعجبني. خديت واحد البسكوي هذيك للدراري، واحد ال cornflakes هكا للدراري كاشيره، رغبني انوار مسيكن، ما عرفك توحشت الكاشيره وما تشهيت الكاشير، خديت له كاشيره. والحليب السليم الكبير، وخديت واحد الصغير، وجوج كوميرات من بيم. وواحد ال commentaire قالت لي ما بقيتيش اختي من المقاطعين. انا اختي من الناس الاولين ديال اليوتيوب اللي درت المقاطعة من شحال من حاجة وتضامنت مع الاخوان ديالنا. مؤخرا جاني واحد ال commentaire عرفتو حق لا طيرني. وحده كتبت لي ما غنجبدش الشركة، المهم شركة في المغرب داكشي ديال الالبان والفرماج والمشتقات ديالو الاسم ديالها. قالت لي اختي حرام عليك بقيتي من المقاطعين حتى الشركة نقصات المعلميه بزاف، والراجلي الزوج ديالي كان من الناس اللي حبساتهم الشركة حيت الناس قاطعوا والشركة بحال بدات ترجع اللور، وكان راجلي هو من الناس اللي حبساتهم الشركة، وانا عندي 3 ديال الدراري. علاش اختي حرام عليك، علاش كديروا بحال هكا؟ داك التعليق طرني والله الا ما عرفتش منين تشديها من هنا تعواج، تشديها من هنا تعواج. بقيت كنفكر في داك الراجل اللي جلست وداك الشركة ما نقدرش نذكر الاسم ديالها. نبقى متبعة المقاطعة مع الاخوان ديالنا في غزة، الله ينصرهم على القوم الظالمين. والله ما عرفت. المهم هذاك ال commentaire اللي جاني في الاخر بحال زعزعني شي شوية. لا حول ولا قوة الا بالله، وحسبي الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل في القوم الظالمين. والله ينصرهم يا ربي. وهذا الشيء اللي كاين. انت اختي غنوجد الفطور كاسكروت على ود عرفتو بزاف تنطير والله الا وغنخصني نمونطي لكم هذا الفيديو. انا تخيلوا شحال الساعة 7 18:41 دقيقة، يعني 7 قلت ولوت خصني نقاد لكم هذا الفيديو هذا. وعيطات ليا بنت خالتي، الدراري غنعمر لهم اتاي، الدراري انا ولادي من عشاق اتاي، وبنت خالتي جاية بغات دير معايا كاسكروت، لا ماشي بغات دير معايا، ويلي استغفر الله، جاية وصافي قلت ملي جاية نديرو انا وياها كاسكروت مجموعين، وشحال هادي ما تلاقينا وبغينا نجمعوا ونهضروا، عندي شلا هضره خصني نقولها لها وهي كذلك، بغينا نجمعوا ونهضروا. فقلت حنا كنبغيو القهوة، غنصاوب لينا حنا قهوة وصافي، غادي نحط داكشي اللي قسم الله، والدراري غنعمر لهم اتاي ونقلي لهم البيض، بحكم انني ما عندي لا صالون ولا حتى شي حاجة. عرفتي شنو درت للدراري؟ فرشت لهم واحد جوج كويشات من التحت، وزدت لهم واحد الكشه كاشميره من الفوق، وحطيت لهم كلشي غير الصينية اتاي، خفت لا يهرقها شي حد علي ولا هذا، بردت لهم كيسان اتاي حطيتهم ليهم في الصينية، وعاد حنا كناكلوا في الكوزينة والدراري جالسين في الارض، وعاد حطيت لهم الكاشير وفرماج ديالهم وداكشي اللي قسم الله وجدتو ليهم، وعجبهم الحال، فرحوا يا ماما درتي لنا بحال امي. حيت ملي كنمشيو عند العربية ديال ماما ملي كيبغي يبرد الحال تيقرب يودر المغرب، كنفرشوا واحد الحصيرة في المرح كنفرشوا حصيره كبيرة وتنديروا مخيطات وكنتسرحوا كل واحد تيشد بلاصة، ولا كان هكا الزريعه ولا اتاي بريد اتاي ولا طبسيل ديال الكرموس والدلاح والبطيخ كنحطوه في الارض هكا كناكلو. ايوا اختي الدراري عجبهم الحال. شفتوا شنو هاد العسل، هاد السيدة هادي متتبعه ديالي وهي اللي تواصلت معايا وقالت لي الزوج ديالي راه عنده تعاونية، وصيفطت لي الفيديوهات كلشي هذوك الشواهد بانه يفتح تعاونية، يعني مراقبة وشحال من حاجة. قالت لي راه كيدير هادشي ديال العسل والاملو والاركان والزعفران، وصيفطاتو ليا. فاش جيت من وازا لقيت الكوموندات شحال من commande واصلين عند ال sécurité، طلعتهم وصافي. دابا راه 3 ايام وانا كنجرب فيهم، تنفطروا بهم وتنتغداو بهم. عرفتوا البنات بنانين، وانا موني راه كيفهم مزيان فهادشي ديال املو وداكشي. حيت كان فاش خدام في القهوة كانوا كياخذوه بزاف، كيعطيوه لل clients يفطروا به. عرفتو واعر. وهذا الاملو هذا اول مرة غنحلو، ولكن دابا انا كنهضر على رقبتي، كليتو دقناه واعر بنين بنين واحد الدرجة ما كتصورش. هذا ديال الماكلة، والعسل صيفط ليا ديال الليمون وديال هذاك الاخر نسيتو ما عقلتش. واملو، عرفتو املو شحال بنين يا البنات، واعر فن وثقيل وخاطر. واملو راه مصاوب باللوز والاركان، باللوز والاركان والعسل. غير انا صيفط لي هاد القريعه هادي ما فيهاش السكر، على ود انا فيها السكر. كيبغي الا بغيتي يصيفط لك قريعه ما فيهاش العسل، يعني ما فيهاش العسل بغيت نقصد، راه كيصيفطها لك املو بلا حلاوة، فهمتوا؟ واعرة واعر واعر املو، العسل، الاركان، الزعفران الحر. صيفط لي واحد شوية ديال الزعفران الحر، ان شاء الله نبقى نستعملو هكا في الطبخات المغربيات ديالنا. وصيفط داك الغليقه ديال الخشب اللي كتهزي بها العسل. صافي غنوجد حطيت هذيك كيكات للدراري هادوك كيحماقوا عليهم هذاك البسكوي. وصافي هنا جلست انا وبنت خالتي وئام، جلسنا تجمعنا على الطبيله، ما عندي ثلاثة الكراسة، والدراري راه حطيت لهم في المرح. جيهان درت ليها غير ال corn flakes، صافي راه كلات هي الاولى، صافي مشات. وفي العشاء قلت غادي ندير لهم les pâtes، انا راه ما كنبغيش les pâtes وما كيعجبنيش نطيبها، ولكن غنطيبها لهم، بغاو نطيب لهم les pâtes وشوية ديال الصوصات. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم. شكرا لكم بزاف بزاف على الحب ديالكم، على الدعم ديالكم. غدا واحد الفيديو زوين، جاي عندي واحد الضيفه عزيزه وغاليه، جوج ضياف الصراحة، مرحبا بهم الف مليون مرحبا. انا عزيز عليا اللي يجي عندي واللي كبر بيا والله القسم. خليتكم في راحة الله، تهلاو لي في راسكم، مع السلامة.